أن تلقى الإسعافات ميسي. أوه جول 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 جول. نال البطاقة الصفراء وافتتح مجال التسجيل. ماركوس روخو يفتح مجال التسجيل عند الربع ساعة الأول من عمر المباراة. يا له من خطأ على مستوى دفاع منتخب الباراغواي. روخو يسجل ثاني أهدافه مع منتخب بلاده في 37 مباراة دولية. مدافع نادي مانشستر يونايتد. خطأ فادح في دفاع منتخب الباراغواي. ممنوع تتلقى هدف بهذا الشكل من كرة ثابتة. دفاع كله متوقف. يأتي روخو من بيونس ايرز يستلم الكرة داخل منطقة العمليات ويسددها بيسرى ويسجل الهدف الأول لصالح منتخب الأرجنتين. روخو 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 للأرجنتين يفتح مجال التسجيل في الربع ساعة الأول من عمر المباراة أمام دفاع يتفرج. وصل متأخرا. كراتك بالمليمتر يا ميسي. الحظ كان معك يا روخو. ثاني أهدافه مع منتخب الأرجنتين في حياته. هدف مبكر، هدف مباغت، هدف يشعل المباراة ويخليها هاجم اخر في تشكيله منتخب الباراغواي. بوباديا ياخذ مكانه لاعب نادي اوكسبورغ الالماني. جول ثاني. هدف هدف مباغت لي وللجميع. غافير باستوري يضيف الثاني في الدقيقة 27. جول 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 يا غافير. باستوري يضيف الهدف الثاني لصالح منتخب الأرجنتين. هل هو نفس سيناريو المباراة الأولى التي جمعت بين المنتخبين في الدور الأول؟ خافير باستوري يسجل فقط ثاني أهدافه مع منتخب الأرجنتين. بعد هذه اللعبة من هناك لم تكن وضعية تسلل تماما من بيليا. مررها مباشرة في وسط الميدان ناحية ليو. اطلبها باستوري، توغل وسدد بيمناه كرة أرضية أمام دفاع أيضا يتفرج على لقطة وعلى باستوري وهو يستلم ويتقدم ويسدد. جول ثاني للأرجنتين أمام الباراغواي في ظرف 27 دقيقة لعب. هدفان للأرجنتين أمام الباراغواي مقابل 0. هدف مباغت ثاني رائع جدا. الكرة تلعب على الجهة اليسرى مباشرة مع اوتاماندي. ضغط اللاعبين تاع الباراغواي في محاولة للعودة في النتيجة الآن في هذه اللحظات. كرة في العمق يصعب المنتخب الباراغواي. خطيرة. جول جول جول. بومبارديا يشعل المباراة من جديد ويعد ويسجل الهدف الأول. لوكاس باريوس هو الذي سجل هدفه الأول في هذه المباراة للباراغواي. قلت لكم بأنه عنيد منتخب الباراغواي. يدرك الأرجنتين ذلك. لوكاس باريوس يسجل الهدف الأول لمنتخب الباراغواي في اللحظات الحاسمة واللازمة. خطأ فادح في دفاع الأرجنتين. لا يغفر باريوس، لا يغفر ولا يضيع كرة مثل هذه باليسرى. يسجل الهدف الأول للباراغواي. هذا هو الهدف الذي يخلي المباراة مشتعلة في الشوط الثاني من عمرها. الأرجنتين لم تفز ولم تتأهل. الباراغواي لم يخسر ولم يقصى. تشيلي لم يتعرف على من سيواجه في المباراة النهائية لحد الآن. الشوط الأول سينتهي بهدفين لهدف واحد رغم الظروف. هنا على بابلو زاباليتا يلعب في الوسط مع بيليا. وصل لميسي. ماتشيرانو خرج الكرة. راحت باستوري. ترقص على الأرجنتين. باستوري زاد في السرعة. إلى خطيرة. دي ماريا. جول جول جول. لعبة بلاي ستيشن هذه التمريرات. 4 تمريرات أخرجوا دي ماريا لوحده. الأرجنتين في الدقيقة الثانية يضيف الهدف الثالث. يا لها من لعبة ويا لها من هدف ويا لها من لقطة أرجنتينية في منتهى الروعة. الانطلاقة من الخط الخلفي. 6 تمريرات. السابعة كانت في الشباك من دي ماريا. يسجل هدف الرابع عشر في 65 مباراة مع منتخب الأرجنتين. أعطونا اللعبة من الخلف من بدايتها من الاسترجاع إلى الانطلاقة. التمريرات المتتالية. انطلق باستوري ومرر لدي ماريا. الهدف الثالث للأرجنتين. يريد أن يقتل المباراة. 1 2 3 4 الخمسة في الشباك. 5 تمريرات أمام فريق باراغواياني وكأنه يتفرج على الأرجنتين وهو يلعب هذه الكرات البينية الرائعة جدا. هدف يعيد المعنويات المرتفعة لعناصر منتخب الأرجنتين عن طريق اللاعب دي ماريا. وجد نفسه على الجهة اليسرى وجها لوجه أمام الحارس جوستو فيار. حط على يساره. 3-1 صارت النتيجة. أول أهداف دي ماريا في
هنا عن طريق بيليا يوصلها لأجويرو، الكرة لم تصل، يسترجعها ليو ميسي، هيلة منه ليو ميسي، الكرة صعبة الأرجنتين، ليو غافير باستوري، الرابع، جول دي ماريا يسجل الرابع للأرجنتين. ليو ميسي ينقذ الأرجنتين من محنة كبيرة، استرجع الكرة، انطلق ومرر، التسديدة الأولى صدها بيار، والثانية دي ماريا قال له لا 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 لا. أنخيل دي ماريا يسجل الرابع، يسجل الخامس عشر في حياته. يا له من سيناريو غير متوقع تماما. ميسي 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 مرر من هناك لباستوري، الحارس صدها ودي ماريا قال له لا، أنا موجود في القائمة الثاني ليسجل الهدف الرابع. ليو ميسي في الاسترجاع انطلق امام ثلاث لاعبين، قاوم، راوغ وحده الكره وحدها راوغت اللاعب، وباستوري ضربها في الحارس، ودي ماريا يسجل الرابع. يا له من سيناريو غير متوقع تماما. قلت لكم منذ حين بانه محال النتيجه تبقى على حالها، يا اما الباراغواي يسجل او الاوروغواي يسجل. المغامره كبيره من الباراغوايين في بدايه الشوط الثاني، كلفتهم غالي في ظرف 8 دقائق هدفان للارجنتين. على الجهه اليسرى ناحيه انخيل دي ماريا، انخيل دي ماريا يرجع تماما لجاجو، كره صعبه الارجنتين، وصلت ليو مع جاجو، ليو يفضل دي ماريا من هناك على الجهه اليسرى، كره صعبه الارجنتين، دي ماريا يطلبها اجويرو، جول فعلها الساحر اجويرو وسجل هدفه هو ايضا، هو الهدف ال29 لاجويرو مع منتخب الارجنتين. هنا حان وقت الخروج لاجويرو، هدف في منتهى الروعه، حطها لك فوق راسك انخيل دي ماريا، المبدع والرائع والمتميز في مباراه اليوم. تميز ميسي وتميز باستوري وتميز بيليا وتميز اجويرو وتميز ماتشيرانو. ارجنتين اليوم مبدع فعلا. ميسي لدي ماريا، خرج اجويرو، سبق المدافعين وسجل بالراس في يسرى الحارس جوستو فيار. 5-1 في النتيجه للارجنتين امام الباراغواي، غير متوقعه تماما النتيجه بهذا الشكل. الارجنتين كان مرشح للفوز ولكن ليس بهذه النتيجه وليس بهذا الابداع وهذا التميز وهذا التألق. من يوقف الارجنتين في المباراه النهائيه؟ الشيلي او اثنين. ممكن نقول على الارجنتين بانه فعلا هو واحد من افضل المنتخبات، من افضل 3 منتخبات ان لم يكن احسنهم. ليو ميسي في الثنائي، جول حتى إيجوايين نال حظه وسجل السادس. حتى إيجوايين سجل في مباراة اليوم مباشرة بعد دخوله هدفه ال25 في مشواره. 6-1 صارت النتيجة للأرجنتين. كان يمكن أن تكون 3-3 وكان يمكن أن تكون 9-1 للأرجنتين أمام الباراغواي. إيجوايين يدخل وإيجوايين يسجل والأرجنتين يبدع، ورامون دياز يتفرج على منتخب بلاده وهو يعبث بدفاع الباراغواي ويمتعنا في مباراة لكرة القدم. من أروع ما يكون الأرجنتين أمام الباراغواي. في لحظات من لحظاتها كنا نعتقد بأن الباراغواي سيعود، ولكن كيف سيعود من أمام ميسي وإيجوايين وأجويرو ودي ماريا وكذلك غافير ماتشيرانو وخافير باستوري وليو ميسي. نعم ليو ميسي كان مبدع اليوم، هو الذي استلم وهو الذي مرر، وبعده جاء إيجوايين خرج خلف المدافعين مسجلا السادس. 6 أهداف مقابل هدف واحد للأرجنتين. قليل جدا إن لم أقل ولا واحد كان يتوقع هذا السيناريو لهذه المباراة بهذه النتيجة الثقيلة. 6-1 للأرجنتين.